السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وما ناقصكم حتى شي خير ومرتاحين، واللي تمنيتوه يا ربي توصلوا ليه في هاد السنة او السنة المقبلة او هذا ان شاء الله، بالتحدي وبالاصرار والبعد عن العشوائية. ان شاء الله كل وحده تحقق الاهداف ديالها والاحلام ديالها الصغرى والكبرى ان شاء الله. اللي ما عندوش دويره الله يسهل عليه، اللي بغى طوموبيل، اللي بغى مشروع، اللي بغى اي حاجة، المهم الصحيحة وراحة البال والتدبير والتدقيق ونعرفوا اش كنديروا في حياتنا. اليوم البنات مشيت l'école ديال وليداتي باش ديت لهم الغدا ديالهم وداكشي. المهم كانت حدايا واحد السيدة في l'école هكا، وانا كنسول السيدة اللي مكلفة يعني اللي مكلفة بالمدرسة الى غير ذلك وبالشؤون ديالها. سولتها زعما على الواجبات الشهرية ديال اللي كاينه في الابتدائي واللي كاينه في الاعدادي واللي كاينه في الثانوي، حيت واحد صاحبتي بغات تدخل وليداتها لتما، واحد عندها في الاعدادي وواحد في الابتدائي وواحد في الثانوي ما شاء الله. فسولتهم. المهم انا خارجه وهذا مشيت جلست في واحد الجريدة وجات حدايا ديك السيدة، قالت لي واش وليداتك هنا؟ قلت لها اه راهم هنايا وداك الشيء. قالت لي انا راه عندي مشكل انني زعما جيت كنسول زعما كتسول المؤسسة على هذا، على زعما حتى هي الواجبات وهذا، déjà مدخله وليداتها لواحد المؤسسة اخرى وشوية يعني ما كيتساهلوش، ماشي ما كيتساهلوش، يعني باغا تخلص الواجب السنوي انخراط ويعني l'assurance، هو l'assurance يقولوا يعني اللي بالتسهيلات شهرين اولا 3 شهور، هي مازال ما خلصاتش l'assurance وتعطلات وهذا. المهم وتزايدات معاهم في الهضرة وقالوا لها هزي وليداتك وسيري. فسولاتني قالت لي واش خلصتي l'assurance؟ قلت لها اه خلصت l'assurance، يعني في دقه الحمد لله والشكر لله، والواجب الشهري ديال يعني الواجب الشهري و l'assurance خلصتهم في وقتهم يعني في هذا. قالت لي انا راه مازال، قلت لها راه هاد المؤسسة زعما كتدير يعني تسهيلات. قالت لي راه حتى المؤسسة اللي فيها وليداتي، وعاودات لي باللي هي عندها ازمة ماليه وراها في ضيقه، الله يفك الكربة ديالها ويفك الضيقه ديالها. وصافي بدينا كنتعاودوا. اللي فهمت من خلال السيدة واللي اصلا هذا موضوع اللي مزيان بالنسبة للعيالات، بالنسبة للبنات، بالنسبة لهذا، هو ان السيدة عايشه في واحد العشوائية اللي هي كتخسر يمينا وشمالا، ما مسوقاش كاع، عندها كريدي عند مولات الحوايج، عندها كريدي عند مول الحانوت، عندها كريدي عند الخضار، عندها كريدي عند الجزار، عندها كريدي عند هذا، فهمتي؟ السيدة شابعه كريديات وفك هي من وحلتيها، فك هي من وحلتيها وكتحمقي على الشراوط. قالت لي مريويه غيطيح العلاقات، قالت لي في داري غيطيحوا كذلك الولادي. هذه ماشي عيشه، هذا كيتسمى موت البطيء، هذا هو الموت البطيء اللي مستحيل، ماشي مستحيل، راه باش تعيش في هذا الجو هذا كريدي عند la pharmacie مشكلة ومصيبه، وهذا باش تعيش في هذه الاجواء هذه راه ما يمكنش. قدر الانسان واحد المرة حكوا الوقت ودار كريدي مع مول الحانوت، مع la pharmacie، مع هذا، ولكن اللي كيبقى لاصق في الكريدي كيحمق على الكريدي. كاين الناس اللي مبليين بالكريدي كيحمقوا على الكريدي، ولو الفلوس يكونوا في جيبهم كيمشيو كيكريديو، حتى كيبقى اليوم كيكريدي غدا كيكريدي، حتى كيطيح في واحد الضيقه اللي كبيرة، وجا ما فكو وجا ما خرجوا منها مصيبة صافي. فهي دابا منين عتبداها مشكلة. قلت لها حاولي تجيبي وليداتك لهاد المؤسسة وتبداي تقادي معاهم امور l'assurance هي الاولى، ومن بعد بداي بشوية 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 وانت كتنقصي، ولكن زيري راسك. واخا صعيب الحال باش اننا نديرو كريديات ونعيشو في هاد العشوائية هادي. وقالت لك ملي كيكون بسطامها عامر خصها تدخل للدار بسطام خاوي. البنات كيقول لك كل شوية وخبي شوية، راه الدنيا هادي surtout انا كنهضر، ما كنهضرش مع الناس اللي عندهم، كنهضر مع اللي عندهم mandat وحده اولا عندهم ميزانية محدودة. الناس اللي عندهم ميزانية محدودة نعيش، راه شوفي راه كلشي كياكل كلشي. ها باش نقول لك راه هذاك اللي لاباس عليه كياكل بحال المتوسط، كياكل بحال هذا، ولكن بالعقل. بالعقل. ماشي غادي نمشي انايا نتقدى مثلا الخضره، نتقدى شي خضرة انايا ما غاديش نوصل وتبقى خامجه ليا في الثلاجة ونرميها، ما يمكنش. ناخذ الخضرة اللي عتقدني في سيمانتي، والخضره اللي تناكل والقياسي، باش نهار عاوتاني نسالي السيمانة راه تتبقى عندي واحد شوية ديال الخضرة هذا، وكنمشي نعاود نتقدى. ال dessert كذلك، كلشي بالعقل. اللحم، الدجاج، الحوت كذلك، نخصص واحد المبلغ لهادو، نمشي بواحد سميتو. عندي كنتقدى ال dessert بحالي انايا، ال dessert والدجاج وهذا كنتقدى كل سيمانه، الا هاد المرة اللي غادي نمشي للسوق الاسبوعي وغادي نتقدى اللحم تمايا على الصباح مع يلاه غادي يذبحوا، غادي نمشي نتقدى واحد الكمية كبيرة من اللحم وغادي نديرها في المجمد، كل مرة غادي نهز منها. المهم كل سيمانه كنمشي كنتقدى ال dessert لوليداتي اللي غياكلوا كل سيمانه. وغادي هذا من غير البنان كما كتعرفوا انه تيخسر الا بقى بزاف تيخسر وهذا، فكناخذ الكمية اللي غادي تناسبني ولا غيدي ولادي l'école معاهم، اولا فاش غندير لهم انا الغدا. هذا من جهة. من جهة ثانية البنات، كما هذه كتقول لك انا غارقة عند مولات الحوايج كريدي، واش عندها العقل ولا كاينين بزاف الناس كيف حال هكا، ولا غارقة عند مولات بلا ما ندير نقول السميات ديال الشركات ديال المواد التجميلية، كتلقاها غارقة عند هذه وغارقه عند هذه وغارقه عند هذه. راه ما يمكنش. الحوايج نلبس على قدي، نشري في المناسبات، نتهلا في راسي. بحال مثلا ها العيد جاي ضروري ندير جليليبه، واحد البيجامه زوينة، ولا واحد القفيطان خفيف، ماشي عيب نكون موجده للعيد. كون عيدي راني دايرة ليه التحدي ليا ولوليداتي. ديرت انا جليليبتي، نشري بيجامتي، ونكون انا جامعه واحد شوية ديال الفلوس. الا زدت واحد 300 درهم حتى 500 درهم كاع، ولا 200 درهم كاع نزيدها، 200 300 400 500 درهم نزيدها على هذاك الفلوس ديال التحدي. بحال اللي انا بديت الشهر اللي فات 200 درهم، يعني حتى لشهر جوج التحدي ديال العيد، حتى لشهر جوج فين كاين، فين غيكون حتى لهذا العيد غادي تكون عندي مثلا تقريبا 1200 درهم ولا 1300 درهم، هذه ديال وليداتي ديال العيد. وغادي نزيد عليها، نقدر نزيد عليها 300، نقدر نزيد عليها 200، نقدر نزيد عليها 100 درهم ونكسي وليداتي. غناخذ لبنتي مثلا شي robe و les bottes، ولدي غادي ناخذو واخا راه يلاه كاسياهم وداكشي وهذا، ولكن ضروري في العيد كنفرح بهم. لبيسه لبيسه، سبابات سبابات، ولا سبرديله سبرديله، وداكشي زوين وداكشي هذا، وكنكسي وليداتي. كنكون déjà وجدت ليه. راه الا ما درناش هكا راه غادي نعيشوا في العشوائية. غادي انا مشيت عند مولات الحوايج مثلا، واخا كتكريديني، نفرض انني انا كنعرف واحد السيدة مثلا غادي تكريديني، ولكن ما نكثر عليها، ما نكثر على راسي. عجباتني شي حاجة مثلا دابا، البنات اللي عند دايرين داكشي ديال الحوايج، دايرين groupe، عجباتني واحد الحاجة ندومونديها ليها، ولكن ملي نشوف راسي كثرت نحبس ونبقى نعطيها هكا شوية بشوية. هذه الا كان ما عنديش انا داكشي واجد ولا فلوس واجدين، ولكن ماشي غير هز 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 ونعرف شنو كندير. هذه تنقول لكم واحد المرة ما كانش عندي الفلوس ولا هذا، وبانت ليا شي حاجة obligatoire، يعني شي حاجة اللي ضرورية ضرورية خصني ناخذها، واخا حتى الا خديتها وعارفه راسي غنخلصها، بين قوسين عارفه راسي غنخلصها، ماشي غناخذ ولا ما عارفاش راسي غنخلص. ما انا مع الله ما انا مع العبد. كنمشي مثلا، ها انا عاقصه في الدار، عندي المروي، عندي مثلا القرص، عندي حليوات دواز اتاي، درت مثلا اليوتيوب بانت ليا واحد كيكة، نوض نخرج جلابتي ونمشي نجري عند مول الحانوت ونجيب مقادير كيكة ونزيد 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 وناخذ ما عرف شنو، دي قيد. راه ما يمكنش، راه الكريدي البنات والله العظيم الى العذاب الاليم. الكريدي مشكل كبير. عاد هو وصل العيد الكبير مشكلة، خاصك عاوتاني، لان ما يمكنش انت عايشه في كلشي كريدي وغيكون عندك فلوس الحولي واجدة، راه ما كايناش فلوس الحولي، راه ما واجداش. كيولي عندك داك العيد الكبير. بحال شي cauchemar، بحال شي حاجة كتخلع. عاوتاني غتمشي تسلفي ولا غديري كريدي مع مول الحولي الا كنتي كتعرفيه. وفين غاده؟ فين غنمشيو؟ فين غاده؟ مرض ولدك ولا بنتك خاصك فلوس يكونوا عندك باش غتجري بيهم. وكما كنعرفوا دابا الوليدات كيمرضوا، كاين الميكروب في المدرسه، كيلعبوا، كياكلوا، يقدروا ياكلوا ويديهم مسخين، كاين الميكروب على برا، كاين الميكروب في الدار، في الارضيه، واخا تسيقي واخا ما عرف شنو ديري، لقيتو غير شي حاجة فيها الغبرة ولا شي حاجة ولا ما نعرف الله اعلم، ولا يلعبوا في الارض، غادي يهزو غادي ياكلوا، ها هو مرض ليك. فين نوليو؟ خاصك ال pédiatre ديالو، خاصك الدواء ديالو، الا يقدر يستدعي هنا الطبيب يدير التحاليل. منين تجيبي هذا الشيء؟ انت عايشه déjà في العشوائيه، ما يمكنش تعيشي في عشوائية وتكوني جامعه تحتك، راه ما يمكنش. كاينين الناس اللي عايشه مع عجوزتها مده طويلة ما جامعه تحتها حتى شي ريال. غادي تقولي لا حقا كنعاونو الشهر، كنعطيو لعجوزتي واحد المبلغ اولا راجلي كيصرف، ولو ناقص عليك عجوزتك الكرا، ناقص عليك الماء والضو، كتعطي واحد ال montant، خبيها 300 درهم الشهر من نهار تزوجتي، 23 عام ديال الزواج ولا 25 عام ديال الزواج ولا 32 عام ديال الزواج، وساكنه مع العجوزة ومحيد عليك الكرا ومحيد عليك هذا، وما قادراش تشري حتى التدويره ديال 25 مليون، ولا ما قاداش انك تعيدي بحال هاد السيدة هادي اللي تلاقيت معاها عايشه هاد المشاكل عايشاهم. قالت لك الا خطاتني مولات الحوايج ما عندي ما نلبس. علاش؟ حيت عايشه في العشوائية. من طبيعة الحال السيدة اللي كتبيع الحوايج راك انت واخده كريدي، يلا كتبقاي تضربي مع هذاك الكريدي، شوية كتضربي مع crédit pharmacien شويه، وهادشي منين غادي يجي؟ مرض ولدك ما غاديش تمشي للطبيب، غتمشي لل pharmacien. كاينين حالات اللي ما يصلحش ليهم pharmacien، كاينين حالات اللي كيصلح لهم الطبيب، واحيانا يصلح له pédiatre، خصنا نديو عند pédiatre privé. فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ يعني كل واحد وعقلو، كاين اللي كيبغي يمشي للعام وكاين اللي كيبغي يمشي للخاص، كاين اللي مؤمن بشي طبيب في الخاص. بحالي انا كيمرض ولدي كندي عند واحد ال pédiatre من نهار تزاد ولدي ومن نهار تزادت بنتي كبروا على يدو. كيمرض ولدي ولا كتمرض بنتي، الله يحفظهم ويطول ليا في عمرهم ويخليهم ليا ويخلي جميع وليدات المسلمين لوالديهم، ما كنرتاحش، كنمشي عند هذاك ال pédiatre ملي تندخل كنرتاح، كما كنقول لك كتامني بواحد الحاجة ان هذاك الطبيب غيعطيني داك الدواء اللي غيناسب ولدي automatiquement، عندي في دماغي انا ما غيحيدها ليا حتى شي واحد. نهار تيكون congé ما كاينش عيادة ساده كنعيط ليه في التليفون، هو عارفني وانا مامنه بهذاك السيد. يلا مثلا انا هنا عندي هاد الحالة ديالي، ولكن واخا يكون مثلا في العام راه كاين، راه نفس القرايه، نفس هذا، نفس التشخيص، نفس كلشي، ولكن انا هذيك عقلي كيقول لي بان هذاك ال pédiatre هو اللي غيعطي الدواء المناسب لولدي واللي قالوا لي كنديرو انا، هذا عقلي. ايوا انا الا عشت في العشوائية وكيجي البرد، انا بعض المرات ولا العام اللي فات مرضوا لي ولادي بجوج في مرة، درت لهم visite وحده 600 درهم في دقه حطيتها، قسما بالله البنات دوزو عنده، دخلوا بجوج دوزو عند هاد الدكتور هذا، حطيت 600 درهم كل واحد و l'ordonnance ديالو. مرضوا لي بجوج ومرضوا نيت، كان البرد وتكرفسوا وليداتي فرمشة عين، ضربهم البرد في هذا مرضولي. منين غنجيب 600 درهم وانا مثلا عايشه في هذيك العشوائية، عايشه في كريدي هنا وكريدي هنا وكريدي هنا، الحماق عرفتي، راه الحماق البنات، اقسم بالله الا الحماق، الحماق باش تقدري تعيشي في هاد الكريديات كاملين. راه كيفاش كتنعسي، كيفاش كتاكلي، كيفاش كتشربي، كيفاش كتخرجي، ما يمكنش. عندي حويجاتي نلبسهم. جات واحد المناسبة نشري واحد البيجامه يا لاله، وندير واحد الجليليبه يا لاله، واحد الصبيبيط ولا واحد الشريبي، ولا شوف كل واحد اش كيلبس مع الجلابه. انا كيعجبني نلبس مع الجلابه الصباط، نادرا فين تنلبس مثلا الشربيل، الصنداله ما كتعجبنيش مع الجلابه. كل واحد وشنو تيعجبو. خاصني مثلا سنديلتي، خاصني شريبيلي، بيجامه مثلا، خاصني بنطوفه ديالها في الدار. فهمتوا كيفاش؟ وكتجي زوينة ملي كيوصل العيد. وهذا ماشي كل مرة بيجامه، ماشي كل شهر بيجامه، ماشي كل 15 يوم بيجامه. ما كتلديها، ما كتبنيها، عندك حويجاتك لبسيهم. عرفتوا البنات كنصور وكنقطع وكنكحب، حق الله شادني الكحبه مزيان. كيما قلت لكم شريت بيجامه في واحد المناسبة في العيد، يعني حسن من كل مرة شاريه بيجامه، كل مرة شاريه هادي، كل باش تبقى بنتها. وحتى انتي تبعدي من ديك العشوائية الخاويه، العشوائية اللي حنا رحنا دوزناها في الصغر، في الصغر. الحوايج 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 الحوايج، وكنشري لبسه وكتبان لي لبسه، وكندير جليليبه وتتبان لي جليليبه. مالي شكون تابعني؟ مثلا انا وليداتي كيمشيو l'école، déjà قلتها لكم، تيمشيو عندهم مدرستهم، عندهم هذا. انا لا، نوضي عري على كتافك، نوضي ديري مليويات، ديري رغيفات، ديري عطا الله، عطا الله كيكات، les cupcakes، les pancakes، عطا الله les crêpes، عطا الله ما ديري في دارك. بيتزا نصايب لوليداتي، ندير وليداتي، وليداتي يتعرفوا معايا على بزاف ديال الحويجات قبل ما يشوفوهم في الزنقة. لا نمشيو هكا، وليداتي غيقدني غدايا، غندير غدايا اللي يقد وليداتي ويشبعهم ويقدنا ويشبعها. ماشي قلت لك الجوع، ولكن ماشي نشدو ويشيط ونرميه. ماشي مثلا غادي نجيب ال dessert وغادي نبقى نلوح كلفط هنا كلفط هنا كلفط هنا، راه ما يمكنش. ندير تحديات ونجمع راسي وندير تحديات. كنت قد انني ندير تحديات في الحصاله ديالي اللي هي الصناديقه، اللي هي القلة، اللي هي الربيعه، كل واحد اشنو كيقول ليها. ما قديتش غادي نشوف مثلا الناس اللي confiance وتيديروا قرعه دارت القرعة عندها الاسماء هادو، ونديرها معاهم ونخلي راسي انا الاخرى. تجي غزاله البنات. عمري ما درت انا القرعة وخديتها الاولى ولا الثانية، دائما انا الاخرى باش ملي كناخذها ما كنرجعش عاوتاني نبقى نعطي. فهمتوا؟ كتجي زوينة صافي، كنقضي بها في شغلي، اولا كنمشي نديرها في الحصاله ديالي، ولا compte sur carnet في البنكه، وغادا هكاك. اما ملي كتخرجي بسطامك عامر وكتخلي السوق هو اللي يتحكم فيك، فراه انتي ما كايناش. نخرج بسطامي عامر وانا نتحكم في السوق، انا نتحكم في بسطامي. خرجت 200 درهم ما بغيتش ما نخسرهاش، ماشي نخلي ان هذاك الشيء الخارجي يبقى يجبد فيا. شحال من عام هو هذاك الشيء كيجبدك وكيجذبك، شحال من عام. الله يجعل شي بركة. عندي مثلا واحد الشبيكه ديال الخبز، نلقى زوينة وجديدة ويلا واخداها، ماشي غادي نخرج تبان ليا شبكة اخرى حكا حيتاش فيها الزواق من هنا وصفيفره من هنا وهداك الشيء brillant من هنا وهداك الشيء. لا راه عندي طبيصلاتي، عندي معناتي. لا ونمشي هادوك الكيسان ناخذهم ديال الضياف، وانت هي اللي ضيفه عند راسك، تهلاي في راسك انت الاولى. هاد الضياف شكون هما كاع؟ انا نتهلا في راسي الاولى، عندي معناتي كفى، عندي حويجاتي stop. راه خصك تجمعي راسك وتعرفي شنو كديري. بعض احيانا كيمرض شي واحد كيكون تحتي الفلوس، كاين اللي كيشوف هذه ماشي نعمه كتبان له نقمه مع انها نعمه. تخيل الانسان عنده فلوس مرض مشى هز هذوك الفلوس داوا راسو. كاين اللي كيقول لك انا جمعتها وراني حطيتها حكاية في الطبيب وال pharmacie. وشنو اختي، علاش الانسان كيجمع فليسات؟ الحزه بحال هاد المواقف. علاش غادي نجمع انايا؟ مثلا الا مرضت، الا وقعت شي حاجة، الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ، مرض لي ولدي ولا هذا، هادشي اش كنجمعو؟ لا وانا جمعتهم وخسرتهم غير في الطبيب. ايوا اختي بغيتي تمشي تسعاي، تمشي تسعاي ملي تمرضي، راكي دايراهم باش الا مرضتي تمشي بعزه نفس وتمشي تقضي امورك وتعتقي راسك، تمشي عند الطبيب، تمشي ديري تحاليلك، ديري راديوياتك، ديري تشري دواك، احسن ما تمشي تسلفي وتغرقي. داكشي علاش قلت لكم انا تندير تحديث المدارس. كاين اللي غايقول لي دابا ومن دابا، وراه من دابا، راه من قبل دابا تحديث المدارس راه كي كيدخلوا الدراري شهر 9 كي كتبدي التحدي، يلا توصلي لشهر 9 الا طول الله العمر كتوصلي لشهر 9 شي شوية، الا بغيتي اليوم كسوتهم، الا بغيتي ادواتهم كاملين من A حتى ل Z، الا بغيتي ليهم تخلصي لهم مدرستهم، الا بغيتي تدخلي وليداتك وانتي مرتاحة، راه من شهر 9 هادي لا ما زدتيش، الا ما تخصيتي شي هادشي، لا ما درت جمعتي وهذا، وفي الاخر كتلقاي راسك مازال خاصك شي كتاب ولا مازال خاصك. اما شهر 7 و8 راه حتى هو فيه هادوك الفلوس مثلا اللي كيخلص ولدي المدرسة شهر 7، حيت شهر 6 كنخلصوه، شهر 7 وشهر 8 ما كنمشيوش نلوحوه، لا انا في هاد شهر 7 وشهر 8 شريت ليهم سبرديلات واعرين زوينين اللي دايرين دابا 300 درهم، 350 درهم، 400 درهم. كانوا في شهر كما كتعرفوا شهر 7 ولا 8 ما كيكونش اقبال على السبرديلات، فهمتوا كيفاش تيكون نازل الثمن. راني شاركتهم معكم في واحد الفيديو، شاركتهم معكم في شهر 8. خديت سبرديله لولدي وسبرديله لبنتي، فهمتي. و déjà ولدي كنت واخده له سبرديله ما جاتش قدو، كنت حطيتها له، راه شاركتها معكم حتى هي، كنت خديتها له ب 200 درهم وما جاتش قدو، ما لبسهاش مرة قيصه ما جاتش قدو، حطيتها له. واختو كنت déjà شريت ليها في شهر 6 سبرديله ما لبساتش فيها، لبستها وقيله شي 2 مرات، ديك الساعة مازال بنتي ما كتقراش، يلا دخلتها في شهر 9 هذا، يعني ولا عندهمش سبرديلات الواحد. عاد الصبيبيط عاد دوك كيما قلت لكم الا بغيتو هاد السبرديلات خديتهم برومو، يعني حتى هادوك الفلوس ديال المدرسة خبيتهم ديال شهر 7 وديال شهر 8 وخديت لهم. عاد ديال شهر 9 فين كسيتهم وخديت لهم الصبيبطات وخديت لهم حويجات وخديت لهم هذا les cartables. فين قلت لكم les cartables ماشي ضروري انا ناخذ cartable ديال 700 درهم ولا 800 درهم، اختي راه كاينين في ديكاتلون دايرين غير 75 درهم، دايرين 40 درهم، دايرين 60 درهم، وصبن ورد، والله العظيم لا صبن ورد، حتى يوليو مثلا يعرفوا داكشي عاد نقدر نشري ليهم هادوك les cartables، ولو يعرفوا وانا ما عنديش شي، واخا يعرفوا انا ما عنديش، واخا يشوفوا صحابهم في l'école، واخا يشوفوهم دايرين دوك les cartables ديال 708 درهم وانا ما في استطاعتيش انني نشريهم، فغنشري لهم ديال 75 درهم وديال 40 درهم وديال 45 درهم وديال 50 درهم من ديكاتلون اللي كنقول لك راهم واعرين. يعني ما تسمعيش 75 درهم وتقولي وهذه محفظة وهذا، راه حتى هاد العام دارهم حتى مرجان. فهمتي اش بغيت نقول لكم؟ لبس قدك يواتيك، سيري بشوية sinon غتغرقي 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 بمعنى الكلمة. غادي توحلي الا كنتي كريمة تبقيش تخلصي الكرا، الماء والضو ما تبقيش تقدري تخلصيه، الويفي يقطعوه ليك. كنعرف بزاف الناس عاشوا هاد المحنة. الله يعطيكم السر. جمعوا راسكم. كنتمنى يعجبكم فيديو اليوم. راجلي جا، خصني نحط ليه يتغدى. الى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله. وشوية بشوية في الحياة، حتى حاجة ما كتجي دقه واحده. الى اللقاء.